يا الله، قطايف قطايف. ايوه افتكرت، انتي قلتي الخميس والسبت قريبين من بعض. تمام، قلت لك خلاص خليها حد وخميس. انت خليتيها حد وخميس، انا مشكلتي في الخميس. مشكلتك في الخميس؟ طب بقول لك ايه؟ طب ما انت مشكلتك في الاربع ما بتجيش. بقول لك ايه؟ ما بتجيش. بقول لك ايه؟ الثلاثه انا ما ينفعش. السلام عليكم ورحمة الله، وحشتوني جدا جدا جدا. يوم من ايام رمضان الجميلة يا بنات. اليوم ده كان عند ماما. اول حاجة حطي لي لايك، حطي لي كومنت حلو، تابعي معايا الفيديو، وشكرا للمشتركين اللي دخلوا معايا جداد، نورتوني وشرفتوني. فيديو النهارده يا بنات روتين عند ماما. كنا معزومين على الفطار عندها، فانا اتوليت مهمه القطايف، خدت لهم قطايف وجلاش معايا، عملت القطايف والجلاش وطلعوا تحفه يا بنات. وفي اليوم ده الهام اختي كانت عامله عظمه، ما اقولكمش بقى. كانت صينيه كده، عامله صينيه جباره كده، كل انواع المحاشي اللي ممكن تتخيلوها، وطبعا ملوخيه خضراء، تسلم ايديها بجد. كل سنه وانتم طيبين يا بنات. وكانوا عاملين عصير مانجا. في اليوم ده كان المفروض نعمل البسكوت بتاع العيد يا بنات. الروتين ده من بدايه رمضان، بس انا ما نزلتوش غير دلوقتي. بصوا الصينيه دي جباره، بطاطس باللحمه المفرومه، كوسه، فلفل، بدنجان، محشي ورق عنب، ومحشي كرنب، وفراخ. ما اقولكمش كانت جباره. نبدا. فطرنا وظبطنا معدتنا، بدأنا من بعد الفطار على طول قلنا نعمل البسكوت المقادير دي ثابته معانا يا بنات. مقادير 2 كيلو دقيق، بنحط عليهم كيلو سمنه، بس هي العلبه الصوفي بتاعها 700 جرام. هنبدأ بقى ان احنا نحط البيض. معانا كام بيضه؟ 2 كيلو دقيق عليهم 8 بيضات. هنبدأ بقى نحط الفانيليا. حط الفانيليا الاول على البيض. ماشي. نبدأ بقى ننزل البيض واحده واحده. ايوه. هنبدأ اول ما تبدأ تروح معانا نروح منزلين التاني. يلا شوف. 1 و2. دلوقتي فاضل حاجة. اهدى عشر. دلوقتي ناقص واحدة. ايوه احسن. مفيش ناقص. يلا خلاص كلهم ناقص الفلوس. ادي نص كوبايه عصير برتقال، هنزل عليها بكيس فروتشي. تمام. وهنزل عليها بمعلقه بشر برتقال، واقلب الحاجات دي كلها مع بعض كده. ننزل بيها على الخليط. طريقة البسكوت دي يا بنات انا معتمداها، ما بغيرهاش، ممتازة جدا جدا. بعد ما ضربنا السمنة زي ما انتوا شفتوا، ضربنا السمنة مع 3 كوبايات سكر بودرة، ونزلنا بعد كده بالبيض والفانيليا وعصير البرتقال وبشر البرتقال والفروتي. هنا معايا ال 2 كيلو دقيق، عليهم كيسين بيكنج باودر ورشة ملح اللي هي سنة الدقيق يا بنات، اللي احنا بنحطها رشة بسيطة. تمام. ونزلت بال2 كيلو دقيق. بصوا بقى البسكوت ما بيتعجنش، ما بتعجنيهوش، بتلمي بس، مجرد بتلمي.
اللي انتوا شايفينه الاصفر ده بشر البرتقال، بيدي ريحه خطيره يا بنات، خطيره خطيره خطيره. وبتبقى معايا القوام معايا كده، بصوا ما بيلزقش. ما تعتمديش على ايدك اللي بتعجني فيها هتحسي ان هي لسه بتلزق، لا امسكي بايدك التانية هتلاقي العجينه ما شاء الله حلوه جدا ومظبوطه معاكي كده زي الفل. مجرد هنلمها كده وبعدها نبدا شغل على طول. تمام. شايفين العجينه وريحتها، اقول لكم والله العظيم من قبل ما تستوي ريحه العجينه نفسها حلوه جدا. وبعدها بدأنا بسم الله ان احنا ايه، نشغل المكنه بتاعه البسكوت. لو انتي بتعملي الطريقه لاول مره ممكن تجربيها على تجربي صاج في الفرن، تشوفي مثلا هل هيتغير شكله، هيسيح معاكي او يفرش. بس انا عشان معتمده الطريقه ما شاء الله والله من غير ما اجرب طلع بسم الله ما شاء الله الله اكبر، ومخرفش وناعم وشكله حلو جدا وريحته تجنن وطعمه خطير. فالطريقه دي حلوه جدا. بتكوني مسخنه الفرن وتبداي تسويه، بتسوي اول باول. طبعا احنا بنحب نعمل المعجنات، الحاجات بتاعه العيد دي كلها بنحب نعملها عند بيت بابا، وعشان اختي جنبها هناك جنب بابا هناك، فبصوا بنعمل مع بعض وبتبقى اجواء حلوه. وادي جايبه لكم التسويه، احنا بنحبه ان هو يبقى لونه ذهبي غامق كده، عشان لما تيجي تغمسيه في الشاي بلبن بيبقى طعمه خطير يا بنات. ما تطلعوهوش لونه فاتح، اللون ده اللي هو ذهبي غامق سنه ده بيبقى حلو جدا جدا جدا. ويا رب يا رب تلحقوا تعملوه. واللي ما عملش ما تكسليش، قومي حتى لو هتعملي على مقدار كيلو واحد حلو جدا. فرحي ولادك، ريحه الحاجات دي بتبقى ذكريات حلوه للولاد، وبتشجعهم ان هم يدوقوا الحاجات دي وياكلوها لما يشموا ريحتها بتتعمل في البيت غير لما تجيبيها جاهزه. وطبعا حاجه البيت انضف واحلى مليون مره. وما تكسليش، لسه عندك وقت. اي نعم خلاص باقي كام يوم ورمضان يخلص. الشهر جري بطريقه يا بنات ما حصلتش. انا مش عارفه هو يعني خلص ازاي بسرعه كده. خلاص يعني كل سنه وانتم طيبين، والعيد خلاص، وربنا يعود علينا وعليكم الايام بخير. بصوا بوريكم هو ناعم وحلو جدا وقوامه حلو قوي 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 قوي. والطريقه دي اعتمديها، والطريقه دي اعتمديها حلوه جدا. انا بسجل لكم الفيديو ده يا بنات بعد صلاه الفجر يعني الله المستعان. كل سنه وانتم طيبين. ادي بعد ما خلصنا طبعا عملنا كميه تكفي ماما وانا واختي والحبايب اللي بيجوا، طبعا العلب اللي بتطلع لحبايبنا. كل حد عايزه تدوقيه، طبعا انتوا عارفين العادات بتاعت المصريين، تدوقيه من البسكوت والكحك والبيتي فور والحاجات الحلوه بتاعتنا دي. فبتعملي حساب حبايبك كمان. وربنا يعود علينا الايام بخير وعليكم يا رب اللهم امين. وكل سنه وانتم طيبين. وما تنسوش اللي تابع الفيديو للاخر يحط لنا لايك ويقول لنا كومنت حلو، واللي ما اشتركش يشترك. واستنوا معانا فيديوهات كتير حلوه جدا جايه. وما تنسوش يا بنات كملوا الدعاء، ادعوا لنفسكم ولحبايبكم وكل اللي تعرفوهم واللي ما تعرفوهمش. ربنا يرزق كل مشتاق الذريه الصالحه، ويا رب يرزق كل سائل بما يسأل. واشوفكم في فيديو جديد على خير. مع السلامه.